نفتخر بكم ونتمنى انه انتم تكونوا فعلا القدوة والمثال للاخرين. ما نريد نشوف جهاز مكافحة الارهاب هو منتخب مميزة. حدني الموعود يا ناس ودوني له، حدني الموعود يا ناس ودوني له. شايل جفن باليد موت شحالاتك، شايل جفن باليد موت. هذا قد انطباع جيد ممتاز، وصراحة العراقيين يطلعون يفتخرون ويقولون جهاز مكافحة الارهاب هؤلاء المقاتلين. هاي عيون. لازم نركز، يعني المعلومة تبدا من القلب، من الداخل. انت معنويتك عالية تبين على تصرفاتك، حركاتك، سلاحك، المشي مالتك وحركتك، وبالتالي باختصار لو حشمت اخوي معروفة. لو بالعالم ملفوف لو بيده رفعه، لو بالعالم ملفوف لو بيده رفعه، كاتب عهد على الروح والدم وقعه، كاتب عهد على الروح والدم وقعه. طبعا هيك لو تعبانين.